صباح الخير. صباح النور. رقدت بالباهي؟ اي ça va، وانت؟ انا زاد رقدت بالباهي. صح، اي برا خلينا نقوم، انا عندي ما نعمل. باهي، سايس روحك. زايد ما تحبوش الراجل، قد ما عملت معاك وفي الاخر تخوني معاه وقدامي زادة بيت معنقك. من الاول كنت صريحة معاك وقلت لك راهو انا وياك معانا وين نوصلوا. بعد اللي عملته معاك الكل، تتذكر كي كان يرقد عليك ويغفصك، شكون يقول له سيبها ويجي يرقد علي انا؟ هذا الكل باش سيادتك ترتاح، حملت راسه ليالي وليالي على خاطرك وفي الاخر تعمل معايا هكا. يا اخي انا قلت لك اعمل هكا، ماك وحدك، ما ضربك حد على يدك. هادي شبيكم تتعاركوا؟ برا بعدني. شبيه هذا؟ هذاك غاير منك كيفاه تبات معنق المخدة، ما هو يحبها. هاي مال على الفازة، شد لي روحك. سيبها، يسيبها، تسيبها بصحتك.